أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله سبحانه وتعالى ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بهذا البلد. الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله تعالى ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد تبارك الله ما شاء الله. باطن ده بخطنا اللهم زد فزد. يحسب أن لن يقدر عليه أحد. الله ما شاء الله. يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. الله لا إله إلا الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. سبحان الله سبحان الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. أحسنت وزينت ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك في صوتك اللهم بارك في عمرك ما شاء الله ما شاء الله. رقبة أو إطعام
شاء الله.